السلام عليكم. اسرع اكله ممكن تصيبيها لوليداتك في هذا البرد. كما كتشوفوا هنايا غادي نشدوا البصله، غادي اما نحكوها اما نطحنوها اما نشلضوها، وكنزيدوا معها جوج مطيشات محكوكين ولا مطحونين، كنزيدوا معاها شوية ديال السمن، يعني معلقه كبيرة مع برش ديال السمن باش كتنسم لنا هاد الاكلة هادي، شوية ديال زيت العود. من بعد كنديروا قزبور ومعدنوس تمام مقردين ولا مطحونين، التوابل، القزبور، هذاك الكمون، البزار، السكنجبير، الخرقوم، التحميره، شوية ديال الفول، شوية ديال العدس، وكنخلطوا هادشي كامل وتنديروا معلقه مع مراش ديال مطيشات الحك، شوية الحلبة كتبقى اختيارية، اللي بغى الحلبة يديرها ما بغاش ما يديرهاش. كنخلطوا هاد المقادير هادو كاملين. من بعد كنزيدوا الماء طايب وكنخليوه حتى كيغلى، وكنزيدوا عليه اللي بغيتو نتوما، les pâtes اللي بغيتو، محمصه شعرية، هاد النجيمه، المهم كيبقى لكم اختيار نتوما. من بعد ملي كتغلى الماء كنزيدوا عليها هاد les pâtes هادو وكنسدو عليها وكنخليوها حتى كطيب، كتجي واعرة وحاره. جربوها البنات راه كتجي.